للفنان التشكيلي عادل مصطفى. ويمكن حضراتكم لو انتم متابعين معانا الفتره الاخيره، احنا بالفعل كان الدكتور عادل مصطفى يعني اتكلمنا معاه، وكمان اتكلمنا عن رسمته طبعا في من قريب، عن الرسمه العظيمه طبعا اللي رسمها على البيت في منطقه البرولوس في كفر الشيخ، وشفنا قد ايه ان هي كانت رسمه مميزه. ولو هنتكلم برضو عن معرض بحر الفضة، فهو مقام حاليا في منطقة قاعة الزمالك للفن. وزي ما حضراتكم عارفين ان احنا استعرضنا قبل كده مجهوداته الفنية واتكلمنا عنها هنا هو في البرنامج. زي ما حضراتكم شايفين قدامنا على الشاشة دلوقتي ان فعلا الفن التشكيلي قد ايه بيكون معبر، وكمان بيكون يعني نقدر نقول ان هو مش سهل ان هو يظهر بالمنظر اللي قدامكم ده، يكون معبر وقادر تفهم وتناسق كمان الالوان بينها وبين بعض. مظبوط يا شريف. يمكن دكتور عادل مصطفى الفنان التشكيلي كنا استضفناه قبل كده، مظبوط، وكنا بنتكلم معاه عن لوحه فنيه كانت مميزه جدا زي ما انت قلت في منطقه البرولوس في مدينه كفر الشيخ. والحقيقه انه الصوره دي حصل تفاعل كبير جدا عليها على السوشيال ميديا، وفرحت اهالي منطقه البرولوس بشكل كبير جدا. الحقيقه احنا لما بنشوف صوره على الشاشه دلوقتي، صور كلها بهجه، كلها فرحه، كلها الوان. وهو اتكلم معانا في النقطه دي تحديدا، وقال انه يمكن كان ليه مشروع ومعرض من فتره كبيره، وكان بيحاول بينقل الصوره الى حد ما صوره سلبيه شويه، وحس ان ده بيدي للناس اشارات سلبيه او فيها احباط، فحب ان هو يغير مدرسته تماما، ونقل كل البهجه والفرحه والايجابيه من خلال لوحاته اللي احنا بنعرضها لحضراتكم على الشاشه. حتى لما تشوف المراكب اللي في البحر او في النيل وكلها ورد والوان مبهجه، ده اكيد بيحسن من حالتك النفسيه، سواء لما بتشوف صوره زي دي او لوحه زي دي، او لما بتروح معرض وتتفرج على لوحه جميله زي ما احنا شايفين معانا. بالظبط. ويمكن زي ما حضراتكم متعودين ان احنا اي فرصه او مناسبه زي دي احنا ما ينفعش نفوتها، ولازم تكون كاميرا انبوكس موجوده معانا علشان نعمل كفرج بقى للمعرض ده. خلينا كده نروح نتفرج على التقرير اللي احنا صورناه، ونرجع كمان نتكلم شوية كمان عليه على طول. خليكم معانا. هو المعرض طبعا اولا هو اسمه بحر الفضة، والاسم بيخلق اولا خالص نوع من الدهشة او الخيال، وده ملازمني في كل مراحل العمل الفني اللي انا بعمله، اللي هو الاساس بتاع العمل هو الفانتازيا او الخيال او دعوه للتامل، ودعوه ان المتلقي اللي هيشوف العمل الفني عندي في الجاليري او على السوشيال ميديا حتى يشعر بحاله جديده هو ما شافهاش قبل كده، حاله فيها حلم، مع ان الحاجات مرسومه بشكل فيه قدر كبير من الواقعيه، ولكنها مغربه او محطوطه في جو خيالي فانتازي. فكلمه بحر الفضه هي الاول خالص دعوه للدهشه او دعوه للخيال. الموضوع كله من اول وهله هو فكره الحلم او الخيال او خلق عالم جديد موازي او منشود، وليس ما هو واقع. يعني طبعا كلنا او كل الناس احيانا بيشعر بنوع من الضيق او نوع من يعني الضغوط الحياتيه، خصوصا بعد فترة كورونا وفترة الحروب اللي احنا شفناها. احنا عايشين في عالم واحد كلنا، فلما انا اعمل عمل فني المشاهد يستمتع بيه او يبتهج او يسعد او حتى يخرج بعيدا شوية عن همومه. هو المعرض خد سنة بالفعل، ولكن اي فنان وقت التنفيذ نفسه بيسبقه تحضيرات كتيرة، تحضيرات نفسية وتحضيرات شخصية وتعليم وخبرات ثقافة بصرية وثقافة حياتية وتفكير وتأمل وقراءة وكل ده عشان يقدر يوصل للوحة اللي هو ممكن يعملها في وقت قليل. اول رياكشن بيبقى من الناس وهي داخله اللي هو ايه ده، ايه الالوان دي؟ فبيبقى البوزيتيف فيدباك كده في الاول، بيبتدوا الاول هم بيتفرجوا بياخدوا التجربه هم بنفسهم. بعد كده نبتدي الاسئله بقى بتطلع في دماغهم، ساعتها احنا بنبتدي بقى نتدخل، سواء لو انا موجود او لو الفنان نفسه موجود، نبتدي نشرح، نبتدي نفصص،
بنحب ان الناس تخش تاخد تجربة، هو مش مجرد انا داخل بتفرج على عمل فني وطالع وخلاص. انا حابب ان انت تخش بمود وتطلع من عندي بمود تاني خالص مختلف، كله مليان بالحب والإيجابية زي ما بيقولوا. زي ما احنا شفنا في التقرير، الحقيقة حالة من البهجة والفرحة يعني حققها لنا دكتور عادل مصطفى، الفنان التشكيلي الرائع والمميز جدا، واللي كل لوحاته فيها رسائل إيجابية، فيها بث الروح المختلفة اللي احنا فعلا محتاجينها الأيام دي والفترة دي. زي ما قلنا لكم كده، كان هو اتجاهه الفترة الأخيرة انه يحاول يخلي كل منطقة هو بيروحها، كل معرض بيشارك فيه، كل عمل فني يكون فيه حاجة مميزة، حاجة ليها بصمة ليه. يعني لما بالزبط. اتفرج على لوحات معينة اقول هو ده دكتور عادل مصطفى، الفنان التشكيلي المميز. بالظبط. والحقيقة ان كل فنان بيتميز بالبصمة بتاعته. يمكن كمان كان منظم المعرض كان بيتكلم عن انه ده الهدف، ان لما حد يدخل مكان او معرض زي ده يحس بكل الحالة اللي حواليه ان هي مبهجة، ان هي ده فيها حقيقي. الوان، فانت تبقى عايز مش عايز تطلع، انت عايز تتفرج على ده وعلى ده، وعايز تاخد كل اللوحات، ده وعايز حقيقي. تركز في تفاصيل كل لوحة على حدة كده لوحدها عشان ما يفوتكش اي تفصيلة من تفصيلاته. بالظبط.